سم عليهم. Welcome to كراش والجولا native fortress. لماذا؟ اها هاي الجولة. Okay ما عليه. مرحبا السوع. اخر مرة بالغلط هذا ذبحته وضاع عليه بردقة، وما بالحين نفس الشي يستوي له. تعالوا انتو هني، انا اخذ راحتي، مستعيل على شو انا بالضبط. ابى البردقة مالي بحتاجه قد ما ابى، قد ما اقدر خلني احافظ على البردقة افضل من اني اتوهق والله، لان هالمكان يقول لي هات البردقة مالك وتعال. ايوه اهم شيء ما نستعجل. العجلة من الندامة وفي التأني السلام. هذا لازم تذكرونها كمان في وقت السواقة يعني. يلا من هناك. الحين كل ما بسوي spawn اذا مت بيطيح صناديق راسي ترى. تعال الحين سهلة طاق طاقية اللعبة. أوه! حرام البردقة راح. نقع. زين عديناها بسلام. بسلام. كانت جولة آمنة. بونس شوي شوي يصعب، لكن على الأقل البونس شو الزين فيه ما نخسر حياة، عرفتوا؟ ترى هذا زين في البونس. من ناحية اللي طحنا عادي نرد نعيد من أول وجديد والأمور طيبة يعني. البونس أظن يعتبر checkpoint، أظن إذا متنا الحين برد من عند البونس تقريبا، المفروض. أظني مش متأكد. هاي الكريهات بشكل مش طبيعي. بردقة. بس مين مستوينون في اللعبة؟ براويكم شيء هني. صبر. اللي هو طاف، شوفون صرت؟ Bye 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 bye. أظني مرة نروح زيادة بعد هيك. وكنت بطيح ترى على فكرة. ايوه ايوه كده بقى يعني. ايوه لحظة، هاي ازبل مكان. شوفوا يا ما تجيبه بالضبط بالضبط راحت علينا. هلا يروح. لو كان عندي بردقة كنت طورته من زمان. اخ درت قبل تي نص ثانية ربع ثانية شيء. هذا المكان اللي يخليني اكره الجولة فقط، هذا المكان الوحيد. المكان الوحيد مت عليه 30 مرة يمكن. يمكن بكره اللعبة، يمكن بودر اللعبة بسبب المكان هذا. أكثر مكان مت فيه في كراش هذا. اللي توكم شفتوه. بعد والله اني ما اعرف العب اللعبة زبالة. دم خايس. لازم اخذ راحتي الا هني. ايوه طفته. المكان المنكوب اللي ناكبني. اكره المكان كره العمى. في شيء هني؟ في كم صندوق نبغاهم؟ يلا. قياس زيرو. كنا كل الصناديق عندي الحين تعبان على هاي انا. ايوه زين. اوكي بس كان الله غفور رحيم. وانتهت الجولة هذه. يعني شوي متنا فيها، شوي متنا فيها، شوي متنا فيها. والله ما حد مكسر راسه غيري انا. انا الساعة جالس. المهم خلصت الجولة، انا اشوفكم الجولة القادمة على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.